اليوم السحور من وين؟ عفوا اليوم العشاء من وين؟ اخذ عقل الديكور الجديد تبع المطعم، عاملين اشياء رمضانيه هيك على قدوم رمضان، ان شاء الله ينعاد علينا وعليكم بالصحة والعافية. صراحة انا متعشى وجاي، بس ما بدنا نكسر بخاطرهم، لقمتين على الخفيف. رح بلش اول شيء بهذا الطبق، اسمه carbonara chicken، عبارة عن شغلات ما بعرف شيء، كفلي عن النقنقه والسقسقه والنغنغه. بسم الله الرحمن الرحيم، اوله واخره. الجبن يا جماعه، الجبن، الجبن اللي عم يستخدموه. قال لي يا يمه. على فكرة جبت لكم من هالمطعم الفخم خصم 40% لمدة 3 أيام من تاريخ تنزيل الفيديو. مين عم يبعث لي؟ مين عم يبعث لي؟ الله، إيه لسه بقول يا لوحة تلاقي فتحي. لك هاي بنت أخوي عايشة. لك وأنا بحبك يا قلبي يا عايشة، كيفك يا روحي؟ تاكلي معي مام. هي الأكلة لازم واحد يقشط تقشيط. هلا على اللي بعده، جايبين لي تنتين سجق بس لحتى دوق طعمتهم. لازم نطلب المايونيز مشان نشوف الطعم النظامية. لحالها ثقيلة كثير، هلا هيك مع المايونيز اطيب. هلا عنا ال crispy، نجي بنغطي ال crispy هيك. القرشة لحالها بتحكي. هلا نجرب سلطة الكورن فلو، رهيبة عندهم والله، ال crispy عندهم مثل الذهب. هلا اخر شيء ندخل بهالصحن الجميل الفلافل. الحد بيفتح الشهية. شوفوا لي على هالقرص ما احلى، غطوا هكذا. لا والله الفلافل عندهم منظومات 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 يا جماعة. هذا السرفيس اللي جنبهم بجنن. هاي اخر وحده بنغطها هالغطة هاي. ما بدي كمل على سرفيس لانه عامل ريجيم. المطعم فخم، نصيحة جربوه. هذا كان فيديو اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم، وكالعادة يسعد الصلاة على الحبيب تجلب السعادة.